السوري. وبالرغم بأن الشعب اللبناني والسوري هو شعب واحد. ما لقيت شيء تحكي فيه إلا بوديع الشيخ لترجع تنشهر، وفتت بالطريق الغلط. نحن بحياتنا ما قلنا إلنا فضل على حدا، ولا حدا له فضل علينا، الفضل لرب العالمين بس. والكان بأرض لبنان أو بأرض سوريا، السوري هو لبناني واللبناني هو سوري. ممنوع لأي شخص اللي كان يطلع يحكي هيدا الحديث، اللي كان من سوريا أو من غير سوريا. نحن مع كل الناس أهل وأخوة، بس يا حبيبي إذا كرتك احترق ببلدك وببلد غيرك، مش ضروري تكب وسخك على الناس. انضب يا عرة الرجالة. شكرا إلى النقابة في لبنان، وشكرا إلى النقابة في سوريا. وإن شاء الله بتسمعوا البيانات رح تطلع قريبا، صدر اليوم ورح يصدر بعدين. وأنا بقول لكم من عندي رافعة الشمسة.